سلام بنات ومرحبا بكم في لاشين ديالي املوليتا مره اخرى. نتمنى كلكم تكونوا بخير. سلام بنات والولاد باسكو كيقولك علاش ما كتقوليش الولاد تا هما يا وي سلام الولاد تا هما. سي فري عارفه راسي غبرت عليكم وما عنديش الوجه باش نشوف فيكم. سي فري اليوم جيت غادي نهضر لكم على دي برودوي كو جي ريسو من لا مارك جولدن روز اسانس كاتريس سيفنت هيفن من عند فيرجين ميغا ستور. هاد لي برودوي هادو كاملين كاينين في فيرجين ميغا ستور وما كاينينش غير هاد لي مارك هادو، كاينين بزاف لي مارك. جو فو كونساي انكم تمشيو لفيرجين ميغا ستور بور فوار اشنو كاين كوم برودوي. تقدروا تيستيو تمايا سور بلاص لان كاينين لي تيستور اي تو سا اي سا فو بيرميترا دو فوار لي برودوي اللي كيعجبوكم سور بلاص وتيستيهم عليكم. اول حاجه غادي نبدا بها، اول مارك غادي نبدا بها هي لا مارك الوغ سيفنت هيفن. هاد لا مارك هادي ديال لي ماسك. جينيرالمون انا في لي ماسك كلهم لي تيستيت كلهم زوينين، فريمون كلهم زوينين. جو بونس كو واحد اللي ما كانش عجبني بزاف مي لي زوتر كلهم زوينين. جوني تيستي غتكون اون غرو واحد 20 ماسك ديالهم مي واعرين بزاف لي ماسك ديالهم، سورتو لي ماسك ديال الشعر. انا غادي نوريكم اون غرو اشنو عندي اي في اون اوتر فيديو ديال لي برودوي فيني غادي نوريكم لي ماسك اللي جربتهم ساليتهم وغادي نوريهم لكم. دونك هنا غادي نوريكم باسكو ما يمكنليش نتيستي لي ماسك ياكو، ما غاديش يمكن لي نسواتيهم لكم. هنا عندي ان ماسك سبا ارجيل روج داير بحال هكا. لو دوزيام عندي ان ماسك ديال ماشي ان ماسك مي سي اون كريم ديال الرجلين بالويل داموند دوس اللي دايره بحال هكذا. هنا كاين ان بوتي ماسك ديال لارغون مود. اي ابري هنا عندي ان ماسك ديال لي شوفو. الوغ هذا سي ان ماسك بالباباي، انا جافي ديجا تيستي ديال الكوك. هذا سي تا هو هذا جلي ديجا تيستي. Alors هذا سي ان ماسك بيل اوف ديال charbon. En fait ce qui est bien في هذا لو ماسك هذا سي كو il est très facile à enlever, c'est-à-dire ما كيوعتكش ملي كتكوني كتحيديه. دونك ملي كديريه كتحيديه فريمون très facilement. et هذا سي لو ديرنيي كو جي ديتسي مود اللي داير بحال هكا. غادي ندوز الاسانس وانتم عارفيني انا كنحماق على اسانس. الوغ هنا عندي ان بوتي ساشي ديال اسانس بلي برودوي جداد ديالهم. هنا كاين بلاستيك ديال لا بروتيكسيون. هادي سي اون باليت سميتها تو غلام تو غيف دام دايره بحال هكا. اي ان فيت هادي سي اون باليت ديال لي زيو اي ديال لو فيزاج، فيها هايلايتر اي لي فار بوبيير دايره بحال هكا كيف جو فوزي مونطري. اي غادي نسواتشي لكم بيان سور. هذا لو هايلايتر نديرو هنا. Il est très beau. كاينه une couleur beige qui est très pigmentée. هنا une couleur brune un peu irisée. نسواتشي لكم هنا همايا. هذا سي ان جونغ دو بران اي بحال فيه دي زيريزي بالغوز. الوغ ها هو داير بحال هكا. effectivement فيه بحال دي زيريزي بالغوز. il est très beau. et هنا كاين ان جونغ دو برون فيولي ها هو هنا. et هنا كاين واحد لو فيغ مانيفيك هذا عجبني بزاف. يعني بيغمونطاسيون ديال هذا واو. ensuite كاين هاد لو دوري اللي فيه بحال دي زيريزي بلوس صفرين كو لا كولور. الوغ نسواتشي لكم هنا. il est magnifique. et finalement كاين هاد le violet اللي تا هو hyper pigmenté. ها هو هنا. هذا سي ان لي كوربوريل اللي en fait il est un peu irisé. بعدا ديجا فاش كتحطوه بحال هكا حيت هذا ديجا جربته. دونك لا كتحطوه كيبان لكم بيض عادي اي فاش كتبداو تخدموا لا ماتير كتولي دوري. جو سي با واش غتبان لكم هنا في الكاميرا. ها هي بدات شفتوها كتبان لكم دوري اي ان فيت تيدخل فريمون في اللحم، تيعطي واحد لو كوتي غلوي
غزال. هنا كاينه une autre palette. alors هاد لا palette هادي go for the glow دايره بحال هكذا. اصلا هي الي اولوغرافيك. دونك هادي سي باليت ديال هايلايتر. غادي نسواتشي لكم هاد لو بلو. واو او واو j'adore هاد لو بلون. no way. et هاد le rose. oh my god, elle est trop belle. Elle est trop belle, regardez-moi ça. كاين un bronzer, c'est un jumbo bronzer تا هو من la nouvelle gamme. la première هي هادي. en fait j'adore la couleur parce que elle est légèrement irisée et en plus c'est une couleur très froide. و la couleur الاخرى تقدر دوز حتى هايلايتر، تقدروا تخلطوهم بجوج بوغ اوبتينير اون كولور بلو كلير. بحال دابا انا هذا برونزر غادي تجي معايا لا كولور، اي الاخر هايلايتر غتجي معايا لا كولور. مي باغ اكزومبل لي جون لي باغ اكزومبل كلير عليا شويه في لابو يقدروا يخلطوهم بجوج اي سا فا فيغ تري بو. جادور هاد لو برونزر هذا، الي مانيفيك. غادي ندوز لهاد لو برودوي هذا كي مانتريغ واللي بغيت نحلو من شحال وانا باغا نحلو، ولكن تسنيت ندير هاد لا فيديو هادي. الوغ هذا سو سون دي بابي ديال الهايلايتر. جو سي با سي فوز افي فيو ديجا هاد لو كونسيبت هذا. دونك هذا سميتو هايلايتر بلوتين بيبر. الوغ فيه 30 ورقه ديال الهايلايتر. داير بحال هكا، ستادير كو فوز افي 30 اوتيليزاسيون فيه. هو بحال الكتيب تيكون من الداخل داير بحال هكا. اي فوز افي لا لو بابي اللي فيه لو برودوي ديال الهايلايتر. انا ما غاديش نحيدو، غادي جوست نسواتشيه في ايديا باش نشوف واش فريمون يا دو هايلايتر او با. اي وي فريمون يا دو هايلايتر. بلاتي نوريكم باش تشوفوا. الوغ فوالا راه سي لو ميم اون فيت، غير انا بغيت نوريكم زعما باش تشوفوا كومون سي. et الهايلايتر زوين بزاف. ensuite هنايا عندي واحد لو برونزر qui est un bronzer هكا ستيك. غادي نسواتشي لكم جوست لا كولور. فوالا ها هو. هنا كاين لي ستيكرز ديال الظفر، هاد لي موتيف. هنا كاين ان كريون. الوغ سميتو ان فيت لا غام هادي كلها سميتها ادفنتشر ويتس. سي لا تانت 01 و اللي دايره بحال هكا. الي ليجيرمون فان الي ايريزي مي تري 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 كريموز. ها هي. انا جادور هاد لي كولور. سي ان روز جولد. عندي دو روج ا ليفر من لا ميم غام و لي كي سون دي ميتاليك. il est très pigmenté زعما on peut pas dire le contraire. il est très pigmenté et surtout l'effet métallique dialo. donc hadi c'est la teinte 02 Kisses from Asia, la couleur qui est plus foncée en fait. et نديرها هنايا ça y est qui est pareil très très pigmenté et ça y est métallique comme vous voyez. et c'est la teinte Kisses from the Orient. ساليت مع essence. دابا غادي ندوز لكم الكاتريس. عندي توت لي نوفيل باليت ديال كاتريس اللي غادي نوريهم لكم. كاتريس غادي نبدا ب لا ليب ارتست باليت. سي اون برو باليت en fait qui est comme ça. les rouges à lèvres se présentent comme ça. et انا je vais juste tester la pigmentation ديال واحد في les rouges à lèvres. donc je vais tester هذا. ah ouais, regardez-moi ça. Franchement la pigmentation m'indi mango. je vais essayer de tester une autre couleur باش نشوف واش la pigmentation كاينه في les rouges à lèvres كاملين. donc là je suis en train de tester هذا. et ah ouais mais la pigmentation est magnifique. et d'ailleurs j'adore هاد la couleur. alors دابا غادي ندوز لا دوزيام باليت واللي هي ارتست اي شادو باليت اللي دايره بحال هكا. فيها دي طون بلوتو نوتر افيك دي بتي طون شو هنايا. et on va juste tester la pigmentation. les couleurs زويونين اللي فيها. ça peut passer pour tous les jours. franchement pour des make-up ديال tous les jours هادي elle est parfaite.
On va juste tester la pigmentation. On a quelques couleurs juste au pif. Alors, Hadi, c'est une... Ah ouais. Ah ouais, la pigmentation est bien. Hein? Et غادي ناخذ une couleur mate bien sûr باش نشوفوا la pigmentation. Ah ouais, mais la pigmentation est top. Je m'attendais vraiment pas à ça. غادي نجرب هاد le vert kaki. Ah ouais, mais la pigmentation واعره بزاف. عرفتي تصدمت، ما كنتش متوقعه غتكون بيغمونطي. عندي هنايا لا فوتو بيرفكت فينيش باليت فلتر ان بوكس دايره بحال هكا. الوغ هادي سي بودر بانانا. هادو سي بور كوريجي ان فيت، بور كوريجي. هذا سي ان برونزر اي هذا سي ان هايلايتر. اون فا تيستي جوست لا بيغمونطاسيون ديال هاد لي فار. دونك هنا est-ce qu'on peut parler de la pigmentation? Mais waouh, magnifique. هذه بودر غادي تكون غير غير نورمال. فوالا هذه زعما on va pas attendre une grosse pigmentation parce que كل ما كانت transparente كل ما مزيان. Ouais, top. J'aime bien la palette. Franchement, jusqu'à maintenant, je suis pas du tout déçue. Vraiment, كلشي زوين. كاينه une autre palette. هذه سميتها Galaxy in a Box Holographic Glow Palette. دايره بحال هكذا. اي الوغ هنا كاين بوم باش كتقدروا ديروه وتحطوا منه لو هايلايتر. اي هنا نورمالمون سو سون دي هايلايتر هولوغرافيك. اي effectivement سي هولوغرافيك. غادي نوريكم. شفتوه راه فيه بحال دي روفلي بلو. هاد لو بلون غنشوف هاد لو روز هذا شمن افي فيه. هذا فيه بحال ان بوتي افي بلو، ما عرفتش واش غيبان لكم ولا لا. لا هاد لو روز غادي نوريه لكم فيه ان افي بحال فيولي. ريغاردي ناري طيحت اون باليت. ناري طيحت اون باليت. فوالا au final كاين هاد لو بحال سي ان اورانج. Waouh, j'adore cette palette. J'adore cette palette. ما يمكنش هاد لي باليت شحال زوينين. حيت انا عرفتي شنو، راه عمرني ما جربت كاتريس. دونك زعما جو نو كرويي با كو عندها هاد لا كاليتي بحال هكذا. اي اخر حاجه بقات ليا هو هاد لو بيتي كوفري ديال جولدن روز اللي فيه لي نوفوتي ديال جولدن روز اللي غادي نوريه لكم اشنو فيه. الوغ هذا ما فيهش بزاف لي برودوي. الوغ كاينه هنا اون بيتيت بوشيت. هذه بوشيطه تقدروا ديروا فيها ميكاب، تقدروا ديروا فيها لي بانسو اي تو سا بون لي بغيتو. ensuite هنا كاين لو نوفو فون دو تان توتال كوفر 2 en 1. En fait c'est un 2 en 1 فيه fond de teint et concealer. En fait c'est celui que je porte d'abord. Même si راه الا كنتو شفتو مزيان راه il est plus clair que ma carnation. خاصني une couleur plus foncée على هذا حيت en fait il s'oxyde pas. C'est parmi les rares fonds de teint qui s'oxydent pas normalement. ملي كندير une teinte comme ça غير كنبقى واحد الساعه ولا شي حاجه صافي كتقاد لا كولور وكتولي مزيانه مع مون تان. مي هذا il s'oxyde pas, c'est-à-dire que لا كولور اللي كتشوفوا هي اللي كتبقى. دونك هادي انا عندي لا تانت 11 نيود. غادي نتوصل بلا تانت ديالي وغادي ندير لكم ان توتوريال ميكاب هكا بدي نوفوتي اي تو سا. هنا عندي 2 ماسكارا. الوغ جولدن روز خرجوا 4 لي ماسكارا. هنا عندي انا 2 من هذوك 4. الوغ كاينه هادي دراماتيك ليشز اللي دايره بحال هكا. هادي لابروس ديالها الي اون بيكو. نوريكم جوست لابروس كيفاش دايره. ensuite كاينه هادي سميتها فولز ليشز ماسكارا فول بودي فوليوم اند لانس. غادي نوريكم جوست هي Ah oui, j'ai hâte de tester. Regardez la brosse ديالها كيفاش دايره.
هذه فريمون غتكون زوينه، هذه غتكون فريمون واعره. هاد لابروس هذه باينه فيها واعره. اي ان فيت عندي هادو دو روج ا ليفر من لي نوفوتي ديال جولدن روز. الوغ هذا سميتو سوفت اند مات كريمي ليب كولر، داير بحال هكا. عندي جوج غادي نسواتشيهم لكم بجوج. الوغ لو بروميير سو بريزونط كوم سا، شويه قريب لهذا اللي دايره انا. La couleur est magnifique et elle est très opaque la couleur. Alors هذه c'est la teinte 116 et هنا كاينه la teinte 115 rouge un peu bordeaux. Voilà دايره بحال هكا. j'adore le rouge ديالها. دونك فوالا البنات، نتمنى ان هاد لا فيديو هادي تكون عجباتكم، تكونوا اكتشفتوا لي نوفوتي اللي كاينين في كاتريس ايسونس جولدن روز ولي ماسك اللي كاينين عند سيفنت هيفن. الا كنتو بغيتو ان ماكياج بون باليت ولا دو باليت ولا شي حاجه المهم قولوها ليا، وغادي ندير لكم دي ميني توتو سور انستغرام. ما تنساوش تخليو ان بوز فيغ لو، ما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على الجرس باش يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون، هذه مهمه جدا. ومن هنا لا بروشين فيديو جو فو في دي énorme bisous. Ciao.